بدون اي مقدمات بنات، شعري اذا ما صار curly و curly مرتب، هسه اسوي ببالي. اني بس اريد حجه حتى اسوي ببالي. هاي لبستي اليوم، هذا ساده فضفت عليه. هذا مو مالتي هذا. بنات، شعري دا يتقطع، شوفوا شوفوا وين مشكله. شوفوا التالية مع هالموضوع هذا. دا افكر اسوي ببالي واشتري جهاز دايسون، لان الموضوع دا يحك بجلدي. دخلت على سوبر كي وعلى سوق جنيش، لقيت مسوين خصومات على جهاز دايسون. بنات، خصومات كلش قوية، 50%، 30%، 20%. فاني الموضوع هيك دا يحك بجلدي بس حتى اشتري. بس شوفوا شعري شلون تقطع. بنات، بصراحة أنا دائما أريد اشتري جهاز دايسون، بس كل ما أشوف سعره أتردد لأنه شوية هواية غالي. بس هسه مسوين خصومات كلش قوية بسوق جني. من شفت الخصومات سعره صار مقبول، يقدر الواحد يشتريه. ولا هاي الأذية بتشوفوها، هاي شنو؟ عن هيك اطلع. في بعض الأحيان يندم الإنسان على أفعاله ويتراجع عنها. شوفوا شوفوا الأذية، تشوفون المصيبة. على هاي المصيبة هسه حروح أوصي دايسون من سوق جني، حتى بعد يومية أسوي لكم ال wavy وال curly، كل شيء.